نشأت، شلون تعرفتي على الكابتن نشأت اكرم؟ يعني هو لاعب كرة قدم، انت كاتبة وروائية. بحكم انه والدي رياضي، كان وقتها رئيس نادي الشرطه، كان جاي لبغداد، فباعتبار انه والدي موجود وهو الوحيد، يعني وحده ببغداد، فاني اكون وياه، يعني لصيقه به، فاي مكان اكون موجودة به اشوف به نشأت. لا، لحظات التعارف الاولى يعني شلون صارت؟ لا، التعارف الاولى يعني شلون؟ شلون تعرف عليك يعني؟ يعني قالوا له هاي حوراء. قالوا له هاي حوراء وقالوا هاي هذا نشأت، اي. رحت اني وقتها همين، هم اخذوا الدوري، قلت له وين راح تروح؟ كان يقول راح اروح لندن، هو يدري اني باكر مسافرة لندن، فقلت له okay، اذا تجي لندن، يعني اذا تحب شيء تعرف عنها، المتاحف وهاي الاماكن كلها عندها. هو صار عاشق متاحف، عالم اثار. طلع. اي، فالتقينا هناك يعني وصارت رحله سريعه. البارحة قال لي انا ما كنت احب المتاحف، بس انا اريد حوراء، رايح وراء. إيه. يعني طلع بعدين هيك اخذ روايتي وقرا نصها. وطبعا هو لا يحب الروايات ولا شنو. من خطبنا ما كملها، عافها. ولحد الان ما كمل.